عليا النعمة انا لعيب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم أعزائي المشاهدين في برنامجكم مع بدوي. قبل ما نغطس في الغريق ونكشف المستور من دفاتر التاريخ اللي كلت عليها الأرض وشربت، لو المحتوى بتاعنا بيلمس قلوبكم وبيفتح إقفال بيوتكم من غير استئذان، ما تستخسروش فينا اللايك والاشتراك وفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. يلا بينا نحكي الحكاية من أولها. من أعماق التاريخ ومن بين الشرق والغرب نروي لكم أمجاد العصور مع بدوي. لو انت مسافر في آخر بلاد الله، بلاد الصنبا، بلاد التلج اللي بيتجمد في الجيوب، وفجأة لقيت واحد ماشي في آخر الشارع بتشاور عليه وبتقول ده مصر، طب بالذمة عرفته منين؟ سحر؟ مكشوف عن حضرتك الحجاب؟ معاك جهاز لكشف الجينات في جيبك؟ لو فكرنا في الشكل، التخمين ده ببساطة هيطلع ضعيف وملوش أي رجلين يشيلوه، لأن المصري لا لون واحد ولا شكل واحد ولا في أي كتالوج لشكله. احنا فينا الابيض الشاهق اللي تقول عليه جاي من سويسرا، وفينا الاسمر اللي شارب من طمي النيل وسمار السد العالي، والقمحي اللي زي سنابل الغيط في شهر طوبة، والاسود الافريقي الاصيل. احنا من الاخر كوكتيل فخفخينه بشري ربنا صبه في قالب واحد وسمى مصر. طيب ممكن تكون عرفتوا من لبسه؟ برضه لا. المصري ده ببساطه ابن جنيه بيتشكل بلبس البلد اللي هو فيها. لو في الخليج تلاقيه لابس العباية والغطرة يقول لك يا رجال، ولو عند الخواجات تلاقيه لابس الجاكيت والكاب وكأنه مولود في لندن. يعني بالبلدي وببساطة بيدوب في القماشة اللي حواليه زي الفص في الملح. طب السر فين يا عم بدر؟ السر في الدم، خفة الروح اللي ملهاش كتالوج ولا بتتباع، في القبول الإلهي اللي ربنا زرعه جوه وشوشنا، في طبع الشهامة والرجولة والطيبة والمعدن الأصيل اللي لو حكيته هتلاقيه ذهب عيار 24 قرار، مش قشرة صيني بتطير مع أول غسل بريل. طب تعالوا نسيب الشارع ونفتح دفاتر التاريخ القديمة ونشوف المؤرخين لما قعدوا يدرسوا جيناتنا قالوا إيه وكتبوا إيه عن طبائع وأخلاق أهل مصر في كتب الخطط والآثار. الموضوع ببساطة ما طلعش صدفة ولا ضربة حظ، ده علم ووراثة من الفراعنة لشوقي. الحكاية ببساطة ممتدة ومكتوبة بمية الورد. لو رجعنا لكتاب الموتى والضمير الصاحي عند المصري في كتب الفراعنة هنلاقي اعترافات التبرئة اللي كان المتوفي بيقولها قدام محكمة الآلهة عشان يثبت إنه إنسان صالح وكويس. طب كان بيقول إيه؟ كان بيقول لم أكن سببا في دموع إنسان ولم أكن سببا في شقاء أحد، كنت عينا للأعمى ويدا للعاجز وأبا لليتيم، قلبي نقي ويداي طاهرتان. شوف العظمة بتاعت المصري، الإنسانية والرحمة والجدعنة كانت شرط رئيسي لدخول الجنة. يعني أقدر أقول لك ببساطة إن الجدعنة دي جينات متوارثة، مش لقطة بنعملها على الفيسبوك. طب تعال نشوف وصايا الحكيم بتاعه، ودي ببساطة من أقدم الوثائق الأخلاقية في التاريخ المصري. الأب بيقول لابنه بنبرة فيها حنية شديدة: لا تتكبر بسبب معرفته، وشاور الجاهل كما تشاور العالم، فالظلم موجود بوفر ولكن الشر لا يمكن أبدا أن ينجح على المدى الطويل. طب تعالوا شوفوا شهادة سيدنا عبد الله بن عمرو بن العاص لما جه الفتح الإسلامي لمصر وكتب عن المصريين شهادة بس ببساطة تتكتب بمية الدهب: القبط أكرم الأعاجم محتدا وأسماهم يدا وأفضلهم عنصرا وأقربهم رحما بالعربي كافة وبقريش خاصة. أما عمنا وعم مؤرخي مصر تقي الدين المقريزي فده عمل فصل كامل في كتاب الخطط حلل فيه أمزجة وطبائع وأخلاق أهل مصر. المقريزي شاب ببساطة أن أبدان المصريين سريعة التأثر بالجو والمناخ، يعني بالبلدي معجونين من تراب مصر ومسيحيين من نيلها، وده بينعكس على أخلاقهم، فتلاقيهم دايما متقلبين زي الجو، شوية نلاقيهم شمس دافية تخلي القلوب حرير، وشوية عفرة في خمسين تخلي خلقهم في مناخيرهم. ووصف أهل مصر بأنهم بيحبوا القعدات الحلوة والميل للدعة، ودايما بيبعدوا عن النكد والغم والتفكير في بكرة. يعني ببساطة عايشين لحظاتهم وعايشين الفترة بتاعتهم في حب ورضا، وشعارهم دايما يا قاعدين يكفيكم شر الجايين. كمان المصري نبص نلاقيه عنده عبقرية الفرفشة في عز الأزمة. ابن خلدون العالم العبقري اللي جه مصر لما شاف المصريين انبهر بطباعهم وأخلاقهم، دماغه لف، قال على مصر حضرة الدنيا وبستان العالم. لكن أول ما قعد على قهوة وركز مع الشعب المصري
طلع بجملة تاريخية تكيفك وتجيب من الآخر. قال إن أهل مصر كأنهم خلصوا حسابهم. يعني ببساطة وبأسلوبنا الطبيعي المصريين عايشين وكأن يوم القيامة عدى عليهم وخلص، وحسبوا حساباتهم وخدوا صك دخولهم الجنة وقاعدين على القهوة منتخين. ناس ببساطة غرقانة في الفرح والمرح، راميين الهم ورا ظهرهم ودايسين عليه. تلاقي الواحد فيهم جيبه نظيف أبيض ما معهوش 8 سيجارتين، بس ضحكته مجلجلة ومسمعة في آخر الشارع وبيتكلم بثقة كأنه وارث نص البلد. دي نقدر نقول عليها في الشخصية المصرية عبقرية الفرفشة في عز الأزمة. نيجي بقى لأحد أعظم أئمة التاريخ الإسلامي والإمام جلال الدين السيوطي في كتابه حسن المحاضرة، كتب كلام عن المصريين بمية الذهب. قال إن أهل مصر بيتمتعوا برقة أخلاق ملهاش مثيل وحسن عشرة يخلي أي واحد غريب يدوب جواه. قال إن اللي بيقيم في مصر بيجد في طباعه رقة ولطف. يعني أقدر أقول البلد دي فيها مغناطيس رباني، هواها ونيلها بيرققوا القلوب القاسية ويسقوها بالجانب الروحي والتدين الفطري اللي بيجري في العروق من غير فزلكة ولا شيوخ تايواني. طبعا عمنا القاضي الفاضل عبد الرحيم البيساني ما سابش الموضوع يعدي، ده وصف كدح وتعب وشقى المصريين بكلمات من نور. قال إن هم مجاهيد يدأبون في البر ومساكين يعملون في البحر. يعني ببساطة شديدة شعب شقيان بيعرق ويشقى ويطحن في الصخر عشان لقمة العيش، وعنده قدرة خرافية على تحمل المشاق والصعاب. وزود عليها حتة أكدت كلام ابن خلدون إن أهل مصر بيعرضوا دايما عن العواقب. يعني ببساطة ما تلاقيهمش شايلين أي هم ولا حاطين لبكرة حساب ولا بيخزنوا أكل ولا بيعملوا حساب اليوم اللي جاي، عايشين يومهم وبس. ولسان حاله بيقول اللي رزقنا النهاردة من غير حول ولا قوة مش هيسيبنا بكرة. وفي النهاية عمنا الكبير أمير الشعراء أحمد شوقي لخصها في بيت واحد قال فيه إنما الأمم الأخلاق ما بقيت فإن هم ذهبت أخلاقهم ذهب. ابن البلد مش مجرد جنسية. نقدر نقول إن الكلام اللي فات ده كله بيصب في كلمة واحدة: الجينات المصرية الأصيلة. مش هتلاقي في العالم كله أصفى ولا أجمل ولا أنقى من خلطة ابن البلد اللي بتجري في عروق الشارع المصري من آلاف السنين. خلطة طبيعية أورجانيك مفيش فيها تصنع ولا فزلكة ولا برستيج كذاب، شخصية معجونة طين الأرض السمراء وروح الحضارة المصرية. المصري مش مجرد رقم محطوط في البطاقة بتاعته ولا حتة أرض على الخريطة. المصري ده حالة تدرس لوحدها. في عز المصيبة والهم والوجع اللي يهد جبال يرمي نكتة تفرقع الدنيا كلها ضحك، يداوي بيها قلبه وقلب اللي حواليه في وقت الشد. في وقت الأزمة تلاقيه قلع توبه ويديهولك وهو فرحان ومنشكح. جدعنة ابن البلد مش لقطة في السوشيال ميديا بتجمع لايكات ولا سيلفي للوجاه، ده أصل متربين عليه في البيوت الدافية، البيوت اللي ريحتها خبيز ورضا وقناعة، البيوت اللي الجار لسه فيها بيقلع على جاره لو غاب يوم ويقسموا لقمته حتى لو كانت عيش حاف وكوباية شاي. وعشان الكلام ما يبقاش فض مجالس ولا كلمتين حلوين، أنا جايب لكم روشتة من قلب الحارة المصرية، نصايح غالية لشبابنا عشان نعدل السلوك اللي انحرف شوية. نقي أصحابك على الفرازة لأن المرء على دين خليله يا صاحبي. واجتهد في شغلك واتعب بس ما تنساش تعيش. شغل الجد والتفاني ده فرض عليك عشان تنجح وتعرف تجيب القرش، ومش معنى ده انك تخسر صحتك او تنسى اهلك. عامل الناس باصل بيتك، اوعى تعامل الناس باصلهم هم عشان ما تنزلوش لمستوى بعض. وافتكر دايما ان الرزق ده بتاع ربنا هو اللي كاتبهولك. بلاش خليك دايما قدوة تمشي على الارض. استلهم اخلاقك من سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. خلي الصدق والامانة والشرف هم هويتك. جاهد نفسك وربيها وعود نفسك على الحلم والتأني وكتم الغيظ قبل ما تاخد اي قرار او ترد رد تندم عليه. الفلوس دايما وسيلة مش غاية. خليك عارف ان القرش وسيلة تسد بيها حاجتك وتجبر خاطر المحتاج. اجبر خاطر الناس ينجبر خاطرك. دايما اسعى في الخير وخلي ايدك خفيفة وسريعة في مساعدة الضعيف. خليك دايما ابن اصول، هين لين، قلبك ابيض، نيتك صافية، بتحب الخير لغيرك زي ما بتتمنى لنفسك، خفيف على قلوب الناس. دي اقدر اقول لك ان دي الخلطة السحرية اللي هتخلي الخير يأتيك من حيث لا تحتسب ويسوق لك رزق ربنا سوق. اجعل دايما الصدق والأمانة ركيزتك الأساسية لأن هم دايما الأساس اللي بيبني عليه مجتمع نظيف وبيت أصيل. نشوفكم على خير في الحكاية الجاية وتصبحوا على حب وجدعنة وفرفشة في برنامجكم مع بدر.